طيب الله مساءكم أينما كنتم أيها السادة والسيدات من الفضائية التي نحييكم ونقدم لحضراتكم نشرة أخبار هذا المساء المستهل كالمعتاد بأهم وأبرز العناوين. تطور الخدمات الصحية في أسبوع التبرع الطوعي للدم. مستشفى حليبة المرجع يقدم خدمات ناجعة. تطور الخدمات الصحية في فورم. وزير الخارجية الفرنسي يشرح مستقبل الوجود العسكري في الساحل. مفاوضات الاتفاق النووي بفيينا تشهد وضع اللمسات الأخيرة. الرئيس الروسي يقول أن العلاقات مع واشنطن في أدنى مستوياتها. أهلا بكم من التفاصيل. نظم من 7 وحتى 12 من يونيو أسبوع التبرع الطوعي للدم تحت الشعار ليبدأ معي التبرع الآمن للدم. وذكرت جمعية المتبرعين الطوعيين للدم أن أسبوع التبرع الطوعي للدم نظم بتعاون جمعية المتبرعين الطوعيين للدم وبنك الدم الوطني بمناسبة 14 من يونيو اليوم العالمي للتبرع بالدم، وتم خلاله التبرع بحوالي 300 كيس دم من المتبرعين الطوعيين من مختلف المؤسسات. وأشارت رئيسة الجمعية السيدة ألين برهي إلى أن المستشفيات تحتاج سنويا من 12 إلى 15 ألف كيس دم، وتقوم الجمعية بإسهامات كبيرة للتوعية وتأمين الدم في المستشفيات. وذكر المتبرعون بالدم بالمناسبة أن مبادرتهم نتاج الوعي المترسخ، داعين للدفع بأنشطة التوعية للتبرع الطوعي للدم. يقدم مستشفى حليبة المرجع الوطني في العاصمة أسمر خدمات صحية ناجعة بإدخال أجهزة طبية حديثة وعصرية واكتمال النواقص التي كانت. وأوضح السيد دبسي حيلوم المدير المالي والإداري للمستشفى بأن المستشفى أدخل أجهزة للأشعة والموجات فوق الصوتية والمختبر وغيرها، وتقير أجهزة طبية تبرز الأمراض الباطنة بأجهزة رقمية. وظلت تساهم هذه الأجهزة في نجاعة الخدمات الصحية المقدمة. وذكر السيد دبسي تقير خطوط الصرف الصحي وأنابيب مياه الشرب النقية ومد خطوط مياه جديدة في أقسام الجراحة وغيرها من الأقسام، إضافة إلى إجراء صيانات كاملة لغرف نزلاء المرضى وإنشاء مضخ كهربائي تقدم الخدمة ل 24 ساعة بهدف تأمين مصادر الطاقة في المستشفى. وأشار المدير الطبي للمستشفى الدكتور لؤي بانتيرغا أن المستشفى يقدم خدمات صحية متمثلة في علاج الأمراض الباطنية والجراحة وجراحة الأعصاب والعظام، وكذلك طب أمراض جلدية والحروق والأسنان، ويجري متابعة موسمية لأمراض السكري وضغط الدم والأمراض القلبية، بالإضافة إلى خدمات صحية تقدم للمرضى والمراجعين، وتقديم خدمات ناجعة لمرضى الإيدس والسل والالتهاب الكبد الفيروسي، وتوزيع أدوية للمصابين كل شهر. وقال كل من خبير الأمراض الباطنية الدكتور يوسف يوهانس وطبيب الأمراض الباطنية الدكتور سلمون سرغة أن اكتمال نواقص المستشفى يسهم كثيرا في نجاح أعمالهم ونتائجها. وتفيد مستندات مستشفى حليبة بأن المستشفى شهد عام 2020 تردد أكثر من 56 ألف مريض ورغد أكثر من 4000 مريض للحصول على علاج ناجح، فيما أجريت عمليات جراحية لحوالي 4000 شخص. أوضح سكان فرو أن التطور وتوسع المؤسسات الصحية ساعد في ضمان صحة المجتمع، وكانت مؤسستين صحيتين في المديرية قبل الاستقلال، وازدادت في سنوات الاستقلال إلى 7 مؤسسات صحية تمثلت في مركزين صحيين و3 عيادات ونقطتين صحيتين. وذكر السكان أن ارتفاع الوعي الصحي مع توسع الخدمات الصحية وزوال الأمراض المسببة للوفيات والإعاقة التي يمكن مكافحتها بالتطعيم. وقال السكان أن سيارة الإسعاف الواحدة غير كافية مع سعة المديرية، مطالبين بزيادة سيارات الإسعاف.
السادة والسيدات، فاصل ومن ثم نوافيكم بالأنباء العالمية. أعلن وزير الخارجية الفرنسي جان إيف لو دريان أن الوجود العسكري الفرنسي في منطقة الساحل الأفريقي سيقوم على التعاون مع الجيوش الأفريقية ومواجهة مختلف أشكال الإرهاب عبر قوة تاكوبا. لو دريان كان يتحدث خلال مؤتمر صحفي عقده في مدينة واغادوغو عاصمة بوركينا فاسو التي زارها للتضامن بعد مقتل 160 مدنيا في هجوم على قرية شمال شرقي البلاد قبل أسبوع. وقال لودريان فيما بدا أنه شرح لإعلان الرئيس الفرنسي إنهاء عملية برخان العسكرية في الساحل أن على الدول في الساحل أن تتحمل مسؤوليتها في المناطق النائية. وتأتي زيارة لودريان إلى بوركينا فاسو لتكون أول زيارة يقوم بها مسؤول فرنسي إلى منطقة الساحل بعد القرار الذي أعلنه ماكرون. وفي سياق متصل قالت وزيرة الدفاع الفرنسية فلورنس بارلي أن الجيش الفرنسي قتل قائدا بتنظيم القاعدة خلال عملية بمنطقة الساحل الأفريقي يعتقد أنه مسؤول عن خطف وقتل صحفيين فرنسيين 2 في عام 2013. وأوضحت المسؤولة أن مسلحين آخرين قتلوا أيضا في العملية بالمنطقة الواقعة قرب أفريقيا. أكد الاتحاد الأوروبي وإيران انطلاق الجولة السادسة من مفاوضات فيينا بشأن الاتفاق النووي الإيراني وسط تفاؤل إيراني بوضع اللمسات الأخيرة لعودة واشنطن للاتفاق. وأعلن الاتحاد أن المشاركين في هذه الجولة سيواصلون مباحثاتهم المتواصلة منذ مطلع أبريل الماضي بهدف عودة الولايات المتحدة للاتفاق الموقع مع إيران عام 2015 وامتثال كل الأطراف بالتزاماتها. بجانبه شدد المتحدث باسم الخارجية الأمريكية نيد برايس على انخراط واشنطن في محادثات فيينا بشأن برنامج إيران النووي، مؤكدا على ضرورة العمل مع شركاء بلاده لحرمان إيران من الوصول إلى سلاح نووي. وكان الرئيس الإيراني حسن روحاني قال أن محادثات فيينا بشأن الاتفاق النووي الإيراني تشهد وضع اللمسات النهائية، وأضاف أن بلاده أفشلت العقوبات الاقتصادية مرة وستفشلها مرة أخرى. قال الرئيس الروسي فلاديمير بوتين أن العلاقات بين الولايات المتحدة وروسيا في أدنى مستوياتها خلال السنوات الأخيرة، وذلك قبل اجتماعه مع الرئيس الأمريكي جو بايدن الأسبوع المقبل في سويسرا. وأشاد بوتين في المقابلة بالرئيس الأمريكي السابق دونالد ترامب ووصفه بأنه شخص استثنائي وموهوب، قائلا أن بايدن بوصفه سياسيا محترفا مختلف بشكل جذري عن ترامب. وكانت سويسرا أفادت بأنها شددت الأمن استعدادا لاجتماع القمة بين بايدن وبوتين، ونشرت آلافا من قوات الجيش والشرطة في جنيف للتصدي لأي تهديد إرهابي. وانتقد بوتين مؤخرا السياسة الأمريكية إذا بلاده، خاصة فيما يتعلق بالعقوبات. أفادت وسائل إعلام محلية أسترالية أن موجة من البرد والثلوج اجتاحت أستراليا، ولفتت إلى أن سماكة الثلوج وصلت إلى حوالي 15 سنتيمتر في مدينة أورانج التابعة لولاية نيو ساوث ويلز الواقعة على بعد نحو 250 كيلومتر غربي سيدني، وتسببت بانقطاع التيار الكهربائي عما يقرب من 1200 منزل وشركة. وقال بعض السكان أنهم لم يروا مثل هذه الكميات من الثلوج منذ فترة طويلة. سيداتي سادتي، وقبل أن نودعكم إليكم أبرز ما جاء في هذه النشرة. تنظيم أسبوع التبرع الطوعي للدفع. مستشفى حليبة المرجع يقدم خدمات ناجعة. تطور الخدمات الصحية في فورو. لودريان يشرح مستقبل الوجود العسكري الفرنسي في الساحل. مفاوضات الاتفاق النووي بفيينا تشهد وضع اللمسات الأخيرة.
الرئيس الروسي يقول أن العلاقات مع واشنطن في أدنى المستويات. وصلنا إلى الختام، في أمان الله وحفظه.